شعريه طويله وشعريه ايه سيب قصيره. ايوه عرفتها. يعني في ساعات شعريه ساعات شعرها صغيره ممكن. ليه بقى؟ انت عندك موفنبيك عامل بتاع ريال مدريد حلو. والسبوت بتاع ماشي تمام. فاهم؟ ايوه معرفش انا بعطس كده جت عليك؟ ايوه جت عليا يا استاذ. معرفش ماشي جت عليك؟ ايوه جت عليا يا استاذ. ايه معلش عايش كده. لا معلش برد انا بقى. ما اقصدش. انا عارف بس هو برد بقى. هو هيعذر بعدين. تعرف ان انا من اكتر الحاجات بحب احلقها هي الكلالة. انا الحاجات دي انا طب لا بس شكلها بقى. جديده. لا يبقى انت لا دي ترند. مش فاهم الترند. ما انا ليه بقى؟ لازم بعد كده أوصل خليك ترند. مواكب مع الترند. الحاجات ليه؟ الجديدة. عندك سهير عبد ايوه عبراني. سهير عبد انا ماشي. هاتسي ايوه البرد ده يا أستاذ. ايوه لا دي بقى. يا جماعه انا عندي برد يا جماعه. لا برد يا باشا. عندي برد. وعند دكتور يا باشا. اكشف يا باشا. انت سامع عليك. بس انت بتخلي مخنوق منه. يا جماعه انت كل شويه تحت هو ما مش يبقى انت هتأذيني. لا انت هو ماشي؟ ما ينفعش هو ما مشي يا باشا؟ لازم تمشي مره. اعمل لك ايه؟ تمشي وتروح اعمل لك ايه يا هنا؟ هو سيب يا باشا. هو ما يصورش. حصل يا خير. جماعه انا عندي برد يا جماعه. هو الناس ما بتعذرش. والدقنة هتنفع ايه؟ ده انا ممكن اعملها استاكوزا. جديدة برضه. انت جايب الجديد. لا انا جايب لك كل حاجه ترند. ده الحاجات دي انا عمري اسمعها فعلا. وعايز اعمل تبييض. الطبيب ده عندنا بيعملوه احترافي بصراحة. فتح ضربتين ثلاثة أكتر من كده. هاتسي التبييض بقى عشان عندي برضه. لا يا عم انت بقى انت صمود ولا يا عم؟ برد ايه يا عم؟ انت ليك تعدينا هنا ولا ايه؟ هو ما يصوتش خلاص. عندي برضه. انت كل شويه يا عم انت غلط وشي يا عم في ايه؟ يا باشا عندي برضه يا باشا. برد انا مالي ولا برد انا يا عم؟ روح عند دكتور اكشف يا عم. خلاص باشا هو انت متضايق مني ليه؟ هو انت ما بتعذرش الناس؟ تعرفوا؟ لا انا ما بعرفش لا. انت عملت ايه يا عم؟ كل شويه تحت في وشي. انت بتعصب يا باشا. ايوه باين عليه. انت هينفع كده؟ لا انا بقول له هو لا انت ما تزعليش. بقول له هو بزعق له هو. مش هينفع كده صح؟ بعد اذنك هو يبقى تكرر تاني بقى. خلاص تمام. نبتدي وان شاء الله نبتدي. نطلع اللي انت عايزه. ماشي. الاستفاده دي جميله برضه. عايز اعملها السبعة دي تبقى تقيلة. حلو. ماشي ابدا يا باشا. مفيش مشكلة. يلا. ممكن نبدأ من هنا كده. تمام حلو. نخش برضه من ورا كده حاجة بسيطة وبعد كده اطلع لك اللي انا عايزه. هاتسي انت رخم بقى. لا انت رخم بقى قصدها بقى. انت رخم بقى قصدها بقى.